মোহাম্মদ আকরাম। আলহামদুলিল্লাহিল্লাযী আল্লামা বিল কলম আল্লামাল ইনসানা মা লাম ইয়ালাম। আলহামদুলিল্লাহিল্লাযী হাদানা লিনূরিল ইসলাম ওয়া আরশাদানা লিতরিকিল ইলমি ওয়াল ঈমান। والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والأنام محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال سبحانه وتعالى إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة أو كما قال عليه الصلاة والسلام. سماحة رئيس الحفلة الميمونة وضيوفنا المبجلين وإخوة الأعزاء، أولا أحييكم جميعا بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أمة الإسلام، اعلموا أن ديننا دين علم ومعرفة وثقافة وليس دين جهل أو خرافة. وفضل العلم أظهر من أن يشهر وأوضح من أن يظهر، فهو أعز مطلوب وأشرف مرغوب، من اتصف به ارتفع وفاق غيره، ورفع الله شأن أهل العلم في الدنيا والآخرة. يقول الله عز وجل يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال ابن عباس رضي الله عنهما العلماء فوق المؤمنين 100 درجة وما بين الدرجتين 100 عام. يا أيها الناس اتقوا الله تعالى وتفقهوا في دينكم، فإن من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. يا عباد الله، اطلبوا العلم فإن العلم نور وهدي، والجهل ظلمة وضلال وشقاء. اطلبوا العلم فإن العلماء ورثة الأنبياء، فالأنبياء لم يورثوا درهما ولا دينارا، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه فقد أخذ بحظ وافر من ميراثهم. اطلبوا العلم فإن سبيل العلم طريق إلى الجنة بإذن الله تعالى، كما ورد في البخاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. يا أيها الناس، كم في كتاب الله من الآيات الكريمة في هذا الموضوع المهم. ألم تقرأوا قول الله تعالى أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى. وقوله تعالى قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. كان رسولنا صلى الله عليه وسلم وهو المعلم الأول قدوة حسنة في هذا المجال. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإن تعلمه لله خشية، وطلبه عبادة، ومذاكرته تسبيح، والبحث عنه جهاد، وتعليمه لمن لا يعلمه صدقة، وهو الأنيس في الوحشة، والصاحب في الغربة، والمحدث في الخلوة، والسلاح على الأعداء. يرفع الله به أقواما فيجعلهم في الخير قادة، ترغب الملائكة في مجالستهم وبأجنحتها تحفهم، ويستغفر لهم كل رطب ويابس وحيتان البحر وهوامه. وأخيرا أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا الجميع العلم النافع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.